بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، حياكم الله معنا في حلقة جديدة من برنامجكم قهوة الصباح على مدار ساعة ونصف إن شاء الله. دائما يوم الخميس يكون بالنسبة لي يوم مميز لمشاهدينا، وأتمنى بالفعل أنه يكون مميز لمشاهدينا. وليش؟ سألتوني ليش؟ أما بالنسبة لوقفاتنا الحوارية، عندنا أكثر من وقفة حوارية بيكون التعريف بمادة المهارات الفردية بوزارة التربية والتعليم، وهذا بالنسبة للمهارات اللي كان نسميها في فترة سابقة أيام جيلي النشاطات المدرسية. أنا ما أكبر عمري، ولكن تعرف مسميات قاعد تتطور، مثل النشاط الرياضي، النشاط الموسيقي، النشاط المهني. عموما بنشوف إيش الجديد في هذا الموضوع. صباح الخير مشاهدينا الكرام، واليوم اتوقع زي ما يقولون في المصطلح الانجليزي ابديتنج، او في الشبكه العنكبوتيه والاجهزه الالكترونيه يقول لك اعمل ابديت، تحديث معلومات. اليوم انا بالفعل اليوم من بدايه الحلقه حتى الحين وانا كله قاعد احدث معلومات بالنسبه لي، واتوقع ان شاء الله يكون من خلال برنامجنا ايضا وسيله في ان نحدث معلوماتكم. وزاره التربيه والتعليم بصوره عامه قامت بدور كثير فعال على مستوى العشر سنوات الأخيرة في عملية تطوير المناهج، في عملية الوسائل التعليمية للارتقاء بالجيل القادم للمستقبل اللي بيكون له إن شاء الله نقدر نقول نعول عليه قيادة هذه الأرض الطيبة إلى أعلى المستويات. في السابق أيام ما كنت طالب وأنتم كنتوا طلاب، كانت هناك في أنشطة طلابية. هذه الأنشطة كانت دور لها فعال في عملية الارتقاء بمواهب الطلاب بهواياتهم، ولكن أيضا أصبحت هذه الأنشطة لها دور فعال كثير إنها تكون وسيلة من وسائل نقدر نقول تكوين الشخصية بالنسبة للطالب، تفتح له آفاق جديدة في الحياة، ممكن تكون أيضا مهنة وتدر عليه الكثير من الأموال. بعدين بنتكلم عنها. عموما معنا احنا ضيوف مميزين من المديرية العامة للتربية والتعليم اللي قاموا بمسابقة، وأيضا بيحدثونا حول المهارات اللي هم بيتكلمون عنها كل واحد في تخصصه. أرحب برؤى بنت عبد الله اللمكي، وهي مشرفة في المهارات الموسيقية. نقول لك يا مرحبا فيك. يا مرحبا فيك. وأيضا نرحب بنجيب بن خلفان المشايخي، وهو مشرف أول رياضة مدرسية. حياك الله. حياك الله. يعني نشجع المنتخب أكيد واحد كلنا. وأيضا نرحب بسلطان بن راشد الفارسي، مشرف فنون تشكيلية بالمديرية العامة للتربية والتعليم. كلكم من المديرية العامة للتربية والتعليم بمسقط في مصر. نعم. أول شيء أنا سعيد كثير بوجودكم معنا، وحاب كذا بمختصر المفيد نقدر نقول كل واحد يشرح لنا حول تخصصه أو المجال اللي هو فيه. رؤى كانت زميلة دراسة سابقا، ولكن من خلالك نتعرف عليك شوي. طبعا نتكلم اليوم عن مواد المهارات الفردية، وأنا أتكلم عن مادة المهارات الموسيقية. طبعا في السابق كانت المهارات الموسيقية نشاط، واليوم أصبحت مادة كبقية المواد، لها معلمين، لها قسم، لها منهاج، وبدأنا نطبقها من عام 1997. ممتاز. نعم. ممتاز. بالنسبة لسان نجيب، ما يتعلق بالرياضة مثل ما يعرف أبنائنا الطلبة والطالبات وأيضا السادة المشاهدين، كانت في الأول عبارة عن أنشطة يعني، وكان يقتصر دور المعلم على أنه عملية تنظيمية أو تحكيمية. مثلا يجي المعلم للحصة والطلاب مثلا يقولوا له أستاذ نحن نلعب كرة قدم، إذا أنا بحكم لكم كرة القدم، أو طايرة أو كان سلة، أو كانت تقتصر على بعض الألعاب وبعض النشاطات المحبوبة للطلاب. في بعض المتفرجين، في بعض اللاعبين، وهكذا كانت بالضبط. يعني كانت مثل ما تقول ليست إلزامية كل الطلاب أن يمارسوا كانوا رياضة. الآن الوضع طبعا تغير في ظل التعليم الأساسي الموجود، فأصبحت لهذه المادة لها منهاج
ولها ايضا كتب، ولها ايضا ادله سوف نتطرق لها بعد كده بالتفصيل، ولها ايضا هناك اسس ومعايير في القياس والتقويم، حيث ان اصبحت كماده يعني لها منهج للصف الاول للصف الثاني عشر. نعم. واصبحت كمواد اساسيه من الصف الاول للصف العاشر. نعم. وكماده اختياريه في الصف الحادي عشر والثاني عشر. ممتاز. هذا التطور ايضا اللي شهدته هذه الماده ليس بس فقط انها اصبحت ماده يعني بس فقط التطور شمل ايضا جوانب اخرى، جانب فيما يتعلق بالكادر التعليمي الموجود. يعني اصبح الان في كل مدرسه في معلم. نعم. لا توجد مدرسه ما فيها معلم رياضه مدرسيه. ممتاز. ممتاز. بنكمل معاك سلطان. نعم. نحن نتكلم عن ماده الفنون التشكيليه. نعم. كانت في السابق هي نشاط. نحن نعرف كلنا ان كانت نمارسها كهوايه، كنا نسميها فنيه. كنا نسميها فنيه. الان صرنا نسميها فنون تشكيليه تحتوي على كثير من المجالات. طبعا ايضا في المدارس الان في التعليم الاساسي مثل ما ذكر الاستاذ نجيب انه تاخذ نفس التقسيمه اللي هي في التعليم الاساسي، اساسيه في التعليم الاساسي واختياريه في التعليم ما بعد الاساسي اللي هو الحادي عشر والثاني عشر. فايضا تحولات كثيره كانت ابتداء من المناهج، من المعلمين اللي زاد عددهم واصبح اقل عدد هو معلم واحد على الاقل. طبعا في اكثر من معلم، احيانا يوصل ل3 معلمين في المدرسه. ايضا تغير في ادله المعلمين سابقا لم يكن لها ادله. كان استماره فقط لها مواضيع وتتغير على حسب المناسبات الموجوده. الان صارت منهجيه وتربويه تركز على الجوانب الثلاثه اللي هي المعرفيه والمهاريه والوجدانيه. نعم. الثمره اللي انا وصلتنا الحين واتمنى انها تكون واصله للمشاهد ان اصبحت هذه النشاطات اللي كان يطلق عليها نشاط اصبحت مهارات ذات ماده مبنية على مادة أساسية موجودة، مبنية عليها درجة. كثير من أولياء الأمور يمكن تغيب عندهم هذه المعلومة، يتوقعون ما زالت مثلا كانت المهارات الموسيقى أو الرياضة أو الفنون التشكيلية هي مجرد نشاط. الولد كذا طلع رسام يعرف يرسم زين خير وبركة، ما يعرف لا اهتمام بالرياضة، تلقى يمكن في كرة القدم حبا أسوة بأبوه أو أحد من أبناء عمومته أو خواله، فيلا زين بعد يلعب رياضة يحرك شوي دمه. إذا كان له اهتمامات موسيقية تلقى صوته نشاز ولكن يعزف أوكي يمشي الحال. لا، صارت المنهاج مختلف، صارت مادة مثل المواد الأساسية الموجودة في عملية التربية والتعليم، وفي لها دليل وأيضا فيها لها درجة. الدرجة في جانب منها عملي وفي جانب منها نظري، صحيح؟ حسب معلوماتي اللي أنا أعرفها أن في امتحان تحريري وفي امتحان عملي من خلال التقييم من قبل المعلم. فلا تهملون هالثلاث مواد الأساسية، موسيقى، رسم، الفنون التشكيلية زي سلطان، ولا أيضا التربية الرياضية، الرياضة المدرسية. الحين أنا أبغى من خلالكم شوي كذا نشترك مع بعض في كيف نوصل مثل هذه المعلومات ونأكدها للمشاهد. أستاذ نجيب متحمس إن يطرح لنا موضوع المسابقة، لأنها هي وسيلة من وسائل حتى تحفز الطلاب، صحيح ولا لا؟ نعم صحيح. كل أستاذ نجيب. طبعا بناء على توجيهات وزارة التربية والتعليم على أساس الاهتمام بهذه المواد الثلاثة، الرياضة المدرسية والفنون التشكيلية والمهارات الموسيقية، ارتأينا في المديرية العامة للتربية والتعليم بمحافظة مسقط أساس نحن كيف نفعل هذه المسابقة على مستوى المهارات الثلاث، على مستوى نعم كيف نفعل هذه في المجتمع، على أساس أيضا كانت على أساس أن نحن كناحية معرفية للطلاب وأيضا كناحية توعوية لأولياء الأمور. نعم. فارتأينا بأن نعمل مسابقة تستهدف الفئة المستهدفة جميع طلاب السلطنة المنتسبين لوزارة التربية والتعليم سواء في المدارس الخاصة أو المدارس الحكومية. من الصف الأول للصف الثاني عشر. فكانت الفكرة على أساس أن احنا بكل يوم نطرح 3 أسئلة. سؤال واحد في الرياضة، وسؤال آخر في الفنون، وسؤال آخر في الموسيقى. السؤال عبارة يعني عن من ناحية توعوية واكساب أيضا معرفة، وأيضا السؤال يكون في متناول يد الطالب نظري، والإجابة هو من الأسئلة الموضوعية صح وخطأ أو اختيار متعدد. فكان كل يوم بالتعاون طبعا مع جريدة الوطن، وأيضا ينزل الأسئلة أيضا يوميا في الجريدة يوم السبت إلى اليوم الأربعاء عدا الخميس والجمعة، وتنزل أيضا في موقع الوزارة المنتدى التربوي في منتدى الطلاب أيضا تنزل بصفة يومية ما عدا الخميس والجمعة فقط. وبدأت المسابقة من تاريخ 21 وتنتهي تاريخ 11/3. كيفية المشاركة؟ نعم طبعا أيضا في جوائز لل15 الفائزين. في طريقتين للمشاركة، في طريقة عن طريق SMS الرسائل القصيرة عن طريق الجوال، بحيث أن المتسابق أو الطالب اللي له رغبة المشاركة عليه فقط أن يرسل كلمة مسابقة، لو
الرقم 90 482. نعم. 90 482. نعم. فور ما هو يرسل هذا الرسالة راح يتلقى تلقائيا السؤال الأول. نعم. إذا كانت الإجابة صحيحة عليه أن يرسل رقم 1 معناته أنه يؤكد أن الإجابة صحيحة. إذا كان خطأ يرسل رقم 2. نعم. فور ما هو يرسل الجواب يأتي السؤال الثاني في الفنون وكذلك أيضا السؤال الثالث في الموسيقى. نعم. بالطريقة يكون انتهى من اليوم وبكرة يفعل نفس الشيء يعني. نعم. الطريقة الثانية لو حب مثلا يشارك في منطقة مثلا بعد إذنك أستاذ نجيب، هذا الإعلان هم نعم هذا الإعلان اللي كان نزل في جريدة الوطن. نعم. مستمرة المسابقة مستمرة نعم إلى تاريخ 11/3. الجوائز بسرعة. الجوائز طبعا تمنح الجوائز ل 15 فائزين الأوائل وهي موجود. لا صراحة أنا الآن أنا أتحمس جوائز قيمة إن شاء الله. جوائز قيمة. نعم. والطريقة الثانية بطريقة أن الطالب يجمع الإجابات بحسب الأرقام ويرسلها على نهاية آخر يوم العدد 15 عن طريق صندوق البريد المديرية اللي هو صاد باء اللي هو 1440 الرمز البريدي. أنا أتوقع رسائل 112 بس رسائل وفي عدد كثير ما شاء الله. في تنافس مواكبين الحدث. في تنافس قوي كثير يعني. بكمل معك أنا بس برجع شوية مرة ثانية وبنتكلم شوي عن المهارات الموسيقية. أيوة. ويمكن هذه العبارة فينا نذكرها من أيام ما كنا طلاب إنها تغذي الروح وتخلي كذا تحس. أيضا تنمي كثير من المهارات عند الطلاب في عملية استذكار المواد، استثمارها في مادة اللغة العربية في مثل القصائد وما شابه ذلك. اتوقع المنهاج والمفهوم شوي تغير، عمليه توصيل مثل هذه المعلومه عند الطلاب صار ايضا مختلف. خلينا بعطيش واحد من النماذج اللي قاعد نشوفها بين فتره وفتره. بعض الاسر يقول ودي ما عنده ميول موسيقيه. صحيح. كيف ممكن نقدر ان نخليه ينتمي لهذه المجموعه او يهتم بهذه الماده؟ فتعرف صارت ذريعه عند الاباء والامهات يقول ولدي ما يحب او بنتي ما تحب، خلاص من كذا جت نتائجها غير موفقه. طبعا منهاج المهارات الموسيقيه يفيد اللي لديه الميل او اللي ما لديه الميل، يعني بمعنى انه يكتسب معرفه في كل الاحوال. هو راح يتعرف على التاريخ الموسيقي، راح يتعرف على القواعد الموسيقيه، راح يتعرف على مختلف الآلات الموسيقيه. في البدايه يتعرف ومن ثم يتحدد اتجاه يعني هذا الطالب اذا هو فعلا عنده ميول، اذا عنده هو اذن موسيقيه. راح يكتشفها المعلم من خلال طبعا الحصه، من خلال مشاركته في الطابور الصباحي، من خلال عدة أمور يقدر يستنتجها المعلم. من ثم طبعا يرعى هذا الطالب ويربي هذا الطالب موسيقيا، بمعنى أن طبعا أنت عندك فكرة عن الأذن الموسيقية. يعني احنا نربي الطالب على تذوق الموسيقى، يعني على أساس أنه هو لما يسمع موسيقى يتجاوب معها، ومن ثم طبعا تبتدي مهارته طبعا يا إما تكون بالعزف يا إما تكون بالغناء، وأيضا طبعا قراءة النوتة الموسيقية. عدة أمور يعني يشملها المنهج. إذا هل مراعين أن تفاوت أكيد طبعا المنهج من الصف الأول إلى الصف الرابع هذه الحلقة الأولى، ومن ثم الحلقة الثانية من الخامس إلى العاشر. وبعدين يجي التعليم اللي ما بعد الأساسي اللي هو 11 وال12. في هذه المرحلة يكون اختياري. فمن الصف الأول إلى الصف العاشر طبعا تكون مادة أساسية، يعني تدرس حصة في الأسبوع لكل صف. نجي بعدين في التعليم ما بعد الأساسي تصير هذه المادة اختيارية حسب ميول الطالب. وأنا بصراحة يعني أقول للطالب أن لما تختار هذه المادة لازم فعلا يكون عندك ميول ويكون عندك الرغبة في هذه المادة، لأن يعني فيها عدة مجالات، يعني فيها قراءة النوتة، فيها قراءة العزف. يعني ربما البعض يعني يعتقد أن أنا مثلا بهرب من مادة ثانية في هذه المادة. لا، أنا أقول لازم يكون عندك ميل، لازم يكون عندك رغبة، عشان في المستقبل إذا حب أنه يتخصص فعلا يكون يعني استفاد لما درسها. أنا أحييكم على هذا الجانب اللي أنتم قاعد تسعون فيه، وبالتحديد على مستوى وزارة التربية والتعليم، أنكم قاعد تبنون في الأبناء من الحين عملية حرية الاختيار واختار ما يناسبك. وهذه واحدة من النماذج. أرجع لك أستاذ سلطان، الفنون التشكيلية لها باع كبير. طيب احنا عندنا هنا داخل السلطنة في اهتمام على مستوى الدولة، ومن أبرز القيادات أيضا حتى على رأس صاحب الجلالة الاهتمام بالفنون بصورة عامة، ومن ضمنها الفنون التشكيلية. وتوجد عندنا قاعات عملية نفس السؤال يمكن اللي طرحته لأروى قبل شوي، رؤى عفوا ماشيين قاعد أقول أروى.
عملية توصيل المعلومة بالنسبة للطالب زي ما قلنا هذا الهاجس اللي يكون عند المعلم نفسه، فإنه كيف إنه يوصل معلومة مفيدة وفي نفس الوقت تكون محصلة وثمرة طيبة يخرج منها الطالب. طبعا ذكرت في البداية أن تحولت المادة من نشاط إلى مادة. فصاحب التحول هذا أشياء كثيرة جدا، حتى لدرجة أنه وصلنا أن نعطي الطالب كراس اسمها كراس النشاط، فيها المعارف والمعلومات والحقائق والقوانين، وأيضا فيها تطبيق الجانب العملي. فهذه التحول هذا أيضا غير في طرق التدريس، صار طرق التدريس أكثر تربوية وأكثر منهجية، تمشي على أهداف محددة موضوعة من قبل وزارة التربية والتعليم، طبعا الأهداف العامة إلى آخره، ثم الأهداف السلوكية اللي تحقق في كل مرحلة من هذه المراحل. طبعا نحن طالع معنا نقطة. نعم هذه بالنسبة للطلاب هذيلا في الحلقة الأولى. والحلقة الأولى لها خصائص، اللي هي المرحلة الصغيرة هذه من الأول إلى الرابع لها خصائص فنية. نحن نراعي عند وضع المناهج وتعليم الطلاب المرحلة العمرية الصغيرة أيضا هذه. أيضا الحلقة الثانية لها مناهج مختلفة تراعي عمرهم السني هذا وخصائصهم وميولهم. بالنسبة للحادي عشر والثاني عشر أيضا هي اختيارية، ونؤكد أيضا أنه يجب أن الطالب يختارها بقناعة وباستطاعة وبميول لديه ممكن أن يتجاوز أو يحقق الأهداف اللي نرجوها ويرجوها أيضا ولي الأمر منا إن شاء الله. أقول لكم مفاجأة، الوقت خلص. أنا سعيد. احنا إن شاء الله بنستكمل موضوعنا يوم السبت حسب اللي نعرفه، وبنركز على بعض الجوانب وبعض الوسائل اللي ممكن يكون دور أيضا لأولياء الأمور في مساندة دوركم على مستوى المدرسة إنه يكون والمجتمع كذلك. وبنتكلم عن المسابقة أكثر باستفاضة كذا، وبنحاول نرسل رسالة هذه كلها على مستوى الهواء. شكرا لرؤى بنت عبد الله اللمكي، وأيضا شكر موصول لنجيب بن خلفان المشايخي، وأيضا شكر موصول للأستاذ سلطان بن راشد الفاسي. كلكم أساتذة على العين وعلى الرأس، ولكم توفيق وأيضا كل الدور اللي تقومون فيه. وأقول لكم كل عام وأنتم بخير بمناسبة يوم المعلم، وإن شاء الله دوم كذا أيامكم كلها حلوة ومنيرة ومصدرة فيها النغم الجميل والحس الفني والنشاط الرياضي. فقرة نستكمل فيها كنا يوم الخميس الماضي في حديث مع لقاء في وزارة التربية والتعليم، بالتحديد على مستوى المديرية العامة للتربية والتعليم بمحافظة مسقط، حول المهارات الطلابية مثل الموسيقى وكذلك الرياضة المدرسية وأيضا الفنون التشكيلية. بنستكمل معهم هذا الموضوع، وأيضا بنتحدث بعجالة كذلك لأن تكلمنا جزء بسيط في الحلقة السابقة عن المسابقة التي تقوم بها المديرية لاستثمار كل الكوادر الطلابية وأيضا إظهار قدراتهم الفنية وكذلك الرياضية وأيضا الموسيقية. في الجانب هذا في موضوع تطرقنا إليه في الخميس الماضي حول المسابقة التعليمية محافظة مسقط لعام 2009 بالتعاون مع جريدة الوطن. من خلال هذه الجريدة يتم استعراض المتسابقين وكذلك طرح الأسئلة لهذه المسابقة في الجانب التالية: الرياضة المدرسية، الفنون التشكيلية، والمهارات الموسيقية. بنستعرض هذا الموضوع عن كثب وبشكل تفصيلي إن شاء الله من خلال ضيوفنا. ثانية مشاهدينا الكرام، وإلى موضوع كان معنا في الأسبوع الماضي بالتحديد يوم الخميس الماضي، وكان حديثا مع الأخوان في المديرية العامة للتربية والتعليم. تحدثنا معهم في جزء من موضوع الحلقة السابقة يعني، واليوم بنستكمل معهم حول المهارات الطلابية خاصة على مستوى المدارس في كل من الرياضة والرياضة المدرسية وكذلك الفنون التشكيلية وأيضا الموسيقى المهارات الموسيقية. إيش ما يسمونها اللي مسمينها المهارات عموما. احنا الحين قسمناهم اليوم الى مجموعتين ان شاء الله، ومعنا ما شاء الله طالبه مميزه رائعه احدثنا يعني نقدر نقول شيء من تصميمها كثير حلو، وفي حلويات والله كأنها مروه عارفه اني احب الحلويات. جزاك الله خير يا مروه بنت عبد الباري الهوثي، احدى الطالبات نقدر نقول المتميزات في الفنون التشكيليه. اتوقع اليوم استاذ سلطان بيكون سعيد كثير فيها، وخاصه هي قاعد ترسم لنا لوحه كذا بحسها الفني بعمليه الرسم بقلم الرصاص. هذا هيظهر على الشاشه وسعيد قاعد يأشر. شكرا سعيد.
العموم نرجع مرة ثانية لضيوفنا وإلى النشاط والحيوية، وحلو واحد يبدأ حياته وخاصة بداية الأسبوع بالرياضة. نرحب بداية بالأستاذ نجيب بن خلفان المشايخي، وهو مشرف أول بالرياضة مدرسيا. نقول صباح الخير. أنا متحمس، يعجبني في أستاذ نجيب متحمس. وأيضا الشكر موصول لأستاذ سلطان بن راشد الفارسي أن تقبل دعوتنا، مشرف الفنون التشكيلية بالمديرية العامة للتربية والتعليم بمحافظة مسقط. كذلك أستاذ نجيب ومروة إن شاء الله ورؤى بتكون معنا بالنسبة للمهارات الموسيقية بعد فقرة إن شاء الله كذا بيتخللها باقات من الزهور عشان يقولون بنات نجيب لهم ورد كذا عشان ندللهم. شو أخباركم؟ الحمد لله. نورتونا يا جماعة. الله يجزاك الله خير. سعداء كثير بأنكم موجودين معنا ونستكمل معاكم الموضوع لأنه بالفعل يستحق أن الاهتمام إن كان عن جهة وزارة التربية والتعليم وأيضا بالنسبة للمشاهد اللي قاعد يتابعنا، وإحنا مجرد همزة الوصل بينكم وبين إخواننا وأخواتنا طلبة التربية والتعليم. نرجع مرة ثانية شوي كذا نتكلم بس عشان اللي ما تابعنا في حلقة الخميس الماضية عن مفهوم النشاط المدرسي اللي كان يطلق عليه في السابق، الحين صارت مهارة مادة أساسية. أرجع لك نجيب وشوي بعدين نتكلم عن الصباح. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نحب نقدم لكم الشكر الجزيل لتلفزيون سلطنة عمان لإتاحة لنا الفرصة الحديث عن مواد المهارات الفردية، الرياضة المدرسية والفنون التشكيلية والمهارات الموسيقية. حقيقة الرياضة المدرسية أو الرياضة بصفة عامة الآن أصبحت هي مثل ما تقول أساس التكوين الجسماني اللاحظ مع النمو العقلي والاجتماعي والنفسي في بناء شخصية الفرد. نعم. فبالتالي الرياضة أصبحت لها أو وزارة التربية والتعليم أعطت من هذا الجانب الأهمية في بناء شخصية الفرد، بحيث تحويل المادة هذه من نشاط إلى مادة بحيث تكون ضمن الجدول المدرسي. نعم. ولها أيضا مناهج بنيت على أسس علمية وتربوية علاوة على إكساب الطالب مجموعة من المفاهيم والتعاميم والمصطلحات والقضايا المعاصرة. يعني مش فقط منهج الرياضة المدرسية الآن أصبح يتناول فقط الجانب الحركي أو البدني، هو علاوة على الجانب الحركي والبدني وتعليم المهارات وبعض القواعد القانونية للرياضات المختلفة الموجودة اللي في المنهج، إلا أيضا هناك في نواحي تربوية لغرس بعض القيم والمفاهيم والقضايا المعاصرة الموجودة. نعم. بس اللي عندي شيء أنا أريد أعرفه، درجة المواد هذه كم توصل؟ كم من 100 قصدك من ناحية التقويم؟ نعم مقسمة. إذا بغينا ندخلها في تفاصيل موجودة أنا بس ودي أعرف. نعم. هي شوف من الحلقة الأولى من الصف الأول إلى الرابع هي من 100 درجة، ولها هناك أدوات ومعايير علمية موزعة عليها. تشمل الجانب النظري اللي هو الاختبار الورقة والقلم يسمى أو الاختبارات القصيرة. نعم. وفي الجانب العملي اللي هو التطبيقي المعروف بالجانب التطبيقي، وكذلك هناك في مشاريع أو تقرير بيعملوا من الصف الأول للرابع. وفي أيضا درجة الملاحظة. درجة الملاحظة عن طريق السمات الإرادية، التعاون، احترام الأداء الآخرين، عملي وتحريري وملاحظة المعلم والمشاريع. نعم. زين. هذا ونفس الشيء هذا من الخامس إلى الثاني عشر. نعم. بس أنا أعرف أن من الحادي إلى الثاني عشر هذا اختياري. صارت اختيارية وزاد في عدد الحصص إلى 4 حصص، لكن أيضا لها نفس المعايير ونفس الأسس. أرجع إلى السلطان، وزي ما قلنا في الأسبوع الماضي بالذات يوم الخميس وتكلمنا أن في اهتمامات من قبل السلطنة بالفنون التشكيلية موجودة عندنا أرض السلطنة وأيضا بالجانب الرياضي. أتوقع هذا شيء يسعدك أنت كفنان تشكيلي في هذا المجال وكمعلم لهذه المادة، إن يكون في توجه رسمي بأنها تكون مادة أساسية ذات درجات ذات قيمة، أيضا تكون مخرجات فنية. أعطني شوي انطباعك حول هذا. نعم أكيد هذا الموضوع يسعدنا جميعا، ونحن أنا كمشرف مثلا وعند المعلمين والمسؤولين أيضا يسعدهم أن يكون الاهتمام الكبير بهذه المواد، سواء المواد الفردية بشكل عام وأيضا الفنون التشكيلية بشكل خاص. نحن عندنا روافد كبيرة للفنون التشكيلية في عمان، مثل عمل جمعية الفنون التشكيلية، مراسم الشباب، الأندية اللي فيها أيضا مراسم الشباب. فنحن نعطي البنية الأساسية لوصول الطالب إذا توجه فني إلى هذه الأماكن. نعم. زي أنا يمكن هذه الرسالة اللي أنا أوصلها للمشاهد. الحين متابع اللي قاعد يتابعنا بيكون أنتم سويتوا جزء منها يوم الخميس. الجرائد الحين قاعد تتكلم عن الموضوع في مسابقة تابعة للمديرية العامة للتربية والتعليم على مستوى محافظة مسقط على المهارات الفردية بالتحديد في الموسيقى الرياضة وكذلك الفنون التشكيلية. ايش الرسالة اللي تبغى توصلها للمجتمع؟ ايش هو المضمون المهم اللي نقدر نقول من خلال لقائنا الحين نريد نوصله للمشاهد اللي تابعنا؟ طيب
فيما يتعلق بالمسابقة المنهجية، هي بناء على توجيهات وزارة التربية والتعليم ارتأت المديرية العامة للتربية والتعليم بمحافظة مسقط كيف نفعل هذه المواد وكيف نوصل لولي الأمر ولأبنائنا الطلبة والطالبات. نعم. على أساس أنه الرياضة المدرسية أو الفنية أو الموسيقى ليس هي فقط مجرد هناك فقط مهارات معينة يكتسبها تخصصية. نعم. علاوة على هذه تلعب هذه المواد دور أساسي في عملية تهذيب وتعديل في سلوك الطالب من خلال هذه المواد. فمثلا على سبيل المثال نريد ندرس مجموعة من القيم التربوية موجودة عند الطالب، فالطالب من خلال المسابقة أو من خلال أيضا الحصة يكتسب هناك بعض المفاهيم اللي تتعلق مثلا على سبيل المثال بالوعي المروري. نعم. الواحد ما يتوقع أن بحصة الرياضة هل هناك فعلا أن الطالب يكتسب وعي مروري؟ نعم موجود من ضمن الحصة أيضا، من ضمن المسابقة أيضا بعض الجوانب يكتسب بعض الأشياء اللي تتعلق بترشيد الاستهلاك. نعم. سواء استهلاك المياه أو استهلاك الكهرباء. أيضا يتعلق في حجم الوعي الثقافي الموجود. أيضا فيما يتعلق بالجانب التوعوي والثقافة الصحية الموجودة. إلى أيضا المهارات والنواحي القانونية في التحكيم اللعبة أيضا موجودة. يعني في ثقافة. نعم. ثقافة كانت رياضية وكذلك ثقافة اجتماعية. نعم. يعني مو مجرد هو مادة بياخذها وبيلعب وبيتسلى ممكن هذا هو الشائع عند الناس اللي أنا أقول هذا بالفعل فقط إنه كرة القدم أو كرة الطائرة بياخذ فقط المهارة وياخذ القانون وخلاص. هو لا، أيضا الاهتمام مثلا بغرس بعض القيم المهمة جدا عبد الله، مثلا ويش على سبيل المثال كيف الطالب هذا اللي يعني لما يتقبل مثلا الهزيمة بروح رياضية طيبة كيف يعبر عن سعادته بالفرح والفوز. نعم. يعني حتى في المناهج راعينا في حاجة ان نحن الطالب ما نغرس فيه ان الموجود امامك هذا خصم، يمكن منافس، هو نحن نكون منافس في تصحيح بعض المفردات. يعني شائع ان هذا خصم ولا فريق الخصم، نحن لا نكون فريق. انا عندي سؤال قصير ابغى تجاوبني عليه وبعدين عندي سؤال اعمق ان شاء الله بيكون عليه. بالنسبه للطالب اللي ما عنده اهتمامات رياضيه، نعم. كيف تتعامل معه؟ نعم أكيد. طبعا الطلبة في فروق فردية موجودة هناك. المناهج من الصف الأول إلى الصف العاشر هي أساسية موجودة على أساس مثل ما أقول لك يعني أن هي تلعب دور في بناء شخصية الطالب. والنظرة الآن للمناهج على أساس أن المناهج الرياضة المدرسية بنيت على أساس أن هي تكاملية مع المواد الثانية الأخرى. على حسب نظرية تكامل بين المواد. عطني الإجابة أن هناك فروق فردية، فروعيت في المناهج لما أسس المناهج روعي في ذلك في بناء المناهج أن يكون هناك مراعاة للفروق الفردية. فبتحصل الطالب المتميز موجود والطالب المتوسط موجود والطالب اللي يحتاج إلى اهتمام أيضا موجود، فكل هذه الجوانب يراعيها المعلم أثناء تنفيذ الحصة. نعم. أرجع شوي الجانب التشكيلي، وممكن باخذ من نفس في أيضا فروقات فردية. في بعضهم عنده مثلا اهتمام فني تشكيلي بس رياضي مو ذاك الزود، عنده اهتمام طرف ثاني رياضي ولكن موسيقى والفنون التشكيلية ما عنده اهتمام. أنتم كحلقة معلمين مع بعض أو مشرفين كذلك على مثل هذه المواد كيف تتواصلون؟ أنا أعرف أن في جلسة في قاعة المدرسة للمعلمين ممكن يناقشون في بعض القضايا وخاصة على مستوى مربي الفصل، لأنه والله هذا الطالب في اللغة العربية أفضل، في ليت نركز عليه شوي في اللغة الإنجليزية يا أستاذ فلان. أنا هذا الحوار الحلو اللي قاعد يصير بالمعلمين هو موجود أولا في المناهج نفسها. نعم. مناهج الحلقة الأولى أو الحلقة الثانية أو ما بعد الأساسي. نعم. الفروق الفردية تراعى في الصف الواحد. صح الله يخليك. تراعى في الصف الواحد لأنه موجود، نحن نعلم أن كل الطلاب مش مستوى واحد طبعا، في فروق فردية، لذلك المعلم وفي المنهج محدد أيضا يعطي أنشطة تراعي الفروق الفردية اللي بين الطلاب في الصف الواحد. ما كل الطلاب يأخذوا نفس المستوى من النشاط، يأخذوا أنشطة مختلفة. يقيم كل واحد على مستواه، يقيم على حسب مستواه. نعم. ولكن تبقى أيضا القدرات موجودة بينهم. في التقويم معنا طبعا لهم أسس مختلفة. أيضا عندنا الجانب المعرفي، يعني الطالب لو إما ما اكتسب أو ما عنده الموهبة أو الهواية اللي هو أو المهارة اللي في الرسم، أيضا نحن نكسبه الجانب المعرفي. الجانب المعرفي مهم جدا، وهو اللي نبني عليه نحن الجانب المهاري. نعم. الطالب لو إنه مثلا ما وصل إلى المهارة اللي نحن نطلبها أو مثلا اللي هو يحبها، على الأقل يكون عنده المعرفة بالمدارس الفنية، المعرفة مثلا بالمفاهيم الفنية اللي تدرس في المناهج. هل المراعين، هذا سؤال مشترك لكم ويريد بإيجاز تجاوبون عليه، هل المراعين من خلال هذا المنهج أيضا تعرف في مواد دسمة موجودة على مستوى التعليم الأساسي أو حتى التعليم العام أو حتى بالنسبة لشهادة الدبلوم العام، هل مراعين أن المادة تكون سلسة
في معاناة شيقة بالنسبة للطالب، يعني ما يكون في هذاك يعني دسمة في طرح الموضوع. حتى بالنسبة زي ما ذكرت المدارس، لما نقول التكعيبية والرمزية يمكن شوي ثقيلة على مستوى طالب متوسط العمر او ما شابه ذلك. ايضا بالنسبه للجوانب الرياضيه لما بتقولها بالمصطلح العام كورنر او شيء يمكن هو فاهمه بحكم ثقافته في البيت في الحاره بين اهله، بس لما تعطيه المصطلح الرياضي بلغه عربيه فصيحه اتوقع نوعا ما في بعضها، انا اعرف في بعض الجمل لما تترجم شوي في معاناه في ترجمتها، تصير طويله وهي ترجمها كلمه قصيره. صحيح. هل مراعاه مثلا؟ اكيد، لان عبد الله نحن معنا في الخبراء الموجودين في قسم تطوير مناهج الرياضه المدرسيه او دائره تطوير مناهج المهارات الفرديه الرياضه، موجودين خبراء. اول شيء يدرسوا هذه المراحل النمو وخصائص النمو في كل مرحله، سواء كانت مثلا في الرياضه المراحل النمو في كل مرحله في كل سن البدنيه والنفسيه والاجتماعيه. فلا بد ان المنهج يكون يخدم هذه المرحله. فبالتالي ايضا هو يتناول جميع المستويات، في للطالب المتميز وفي للطالب مثل باقي المواد الاخرى، الرياضيات ايضا موجود وفي الكيمياء وكل المواد. هذا القصد ان في مواد اكيد هو قاعد الطالب عارفها ان هي ذات رسوم وخاصه ماده دسمه، فالمهارات يتمنى على الاقل تكون فيها العنصر الشيق اللي نفسه يواكب الحركه. المرونه موجوده في المناهج موجوده طبعا من خلال ايضا الانشطه اللي ذكرناها، مراعاه الفروق الفرديه، الخصائص النمو لكل مرحله من المراحل، بل لكل سن تحصل احيانا لكل سن. مثلا عندنا نحن الحلقه الاولى اللي هي في الفنون التشكيليه فيها مراحل نسميها مراحل خصائص النمو او خصائص رسوم الاطفال نسميها. فهذه لكل مرحله محدده من كم الى كم هذه الخاصيه مثل موجوده. الطالب نعتبره متفوق اذا استطاع ان يتجاوز الى مرحله هو في سن واستطاع ان يتجاوز الخاصيه اللي فيها. واذا قلنا مثلا في تخلف او مثلا يحتاج الى رعايه، لا نقول تخلف لكن يحتاج الى رعايه اذا مثلا هو في سن معينه كبيره اتى برسوم او خصائص رسوم من مرحله اقل. فهنا يحتاج له متابعه ويحتاج للطالب هذا الرعايه وهكذا تواكب المراحل العمريه. في سؤال انا بالنسبه لي كثير مهم، هذا سؤال شخصي عندي. انا اول شيء بقدم تحيه لمروه يعطيها العافيه على الرسمه اللي قاعد تسويها لنا، بنطلعها بعد شوي كل لحظه ولحظه. فخر ما مقصر قاعد ياخذ عليها لقطات. السؤال هنا يخص المعلم، يعني انتم كمشرفين لهذه المهارات ايضا لازم تؤمنون معي ان في ايضا فروقات فرديه بين كل معلم ومعلم. كلكم على عيني وعلى راسي هيئه التدريس في كل المواد، ولكن في معلم عنده قدره احتمال، في معلم نوعا ما باله شوي قصير، في معلم مثلا من محبي انه يكرر المعلومه باكثر من طريقه باكثر من وسيله، ما يعتمد على المنهج الموجود. هو خذ القاعده استخلصها ممكن يعطيك اياها باكثر من جانب. هل هالمعلمين حصلوا على ورش عمل، على تدريبات؟ انا ما قاعد هم صاحب مخرجات الجامعه متخصصين في هالمجال، ولكن يحتاج الانسان خاصه اذا كان في منهج جديد في طرح جديد اتوقع يحتاج الى دورات مو خلال فتره واحده، على فترات دائما. كلمه استاذ مجيد. نعم، اهتمت الوزاره فيما يتعلق بالتنميه الموارد البشريه وبالكادر اللي هي اعضاء التدريس. حاليا الان في كل المدارس يوجد اقل شيء يوجد معلم. هذا واحد، يعني وفي سابق ممكن تحصل بعض المدارس يوجد فيها معلم. الان انا اقول لك الحد الادنى معلم، ممكن في بعض المدارس معلمين او ثلاثه. هذا واحد، يعني تغطيه المدارس جميعها بمعلمين الرياضه المدرسيه او الفنون او الموسيقى. ثانيا طبعا عمل ايضا دورات تدريبيه ومشارة تدريبيه على المستوى المركزي في الوزاره وعلى مستوى المحلي الموجود في المناطق التعليميه. دورات تكون للمعلمين وللمعلمات وللمشرفين والمشرفات، سواء كان على خطه موجوده في الوزاره او على المستحدثات الجديده، لان كل ماده يجي فيها مستحدثات وتطورات، فلا بد ان يكون الشخص هذا ياخذ ايضا دورات بين فتره وفتره. علاوه على هذا من ضمن المستحدثات الكون صارت ماده ايضا دليل اصبح فيه دليل معلم موجود من الصف الاول للصف الثاني عشر، والدليل هذا ايضا يتطور دائما باستمرار. على كل تطور للدليل بيتم ايضا هناك ايش؟ لابد عمليه تدريبيه لهؤلاء المعلمين. علاوه ايضا الكتاب الطالب الموجود. كلمه استاذ سلطان. والله استاذ نجيب تكلم عن الحاله كلها، لان نحن في قسم واحد وايضا العمليه ماشيه بنفس الطريقه. عندنا مشاغل في بدايه العام الدراسي تهيئه واي شيء جديد نعطيه للمعلمين، لكن يكون على اطلاع في مدارسهم. ايضا تتابع هذه المشاغل. احيانا يكون معاه على مستوى جميع المعلمين في المنطقه، واحيانا تكون خاصه بمناطق معينه في المحافظه. اشكركم كثير انكم تقبلتوا دعوتنا، اتمنى لكم ان شاء الله دوام التوفيق والنجاح، وبالفعل نتمنى كذا بعد فتره كذا نلتقي مره ثانيه ونتحدث حول اخر النتائج اللي وصلتوا لها وايش التطورات بالنسبه لهذا نقدر نقول المنهج الجديد في عمليه المهارات الفرديه. سعيد كثير بوجودكم معنا. شكرا استاذ نجيب من خلف المشايخي، وشكرا
الشكر موصول للأستاذ سلطان بن راشد الفارسي، وهم كلهم مشرفين. بالنسبة للأستاذ سلطان فنون التشكيل، مشرف فنون التشكيلية بالمديرية العامة للتربية والتعليم، وأستاذ نجيب مشرف أول رياضة مدرسية أيضا تابع المديرية العامة للتربية والتعليم بمحافظة مسقط. سعداء كثير، ونشكر شكر خاص جدا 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 للموهوبة اللي نحاول بالتواصل معها إن شاء الله بعد فقرة من فقرات الزهور مع سامية والغاوي. بتكون معنا ان شاء الله مروه، وهي احدى الطالبات نقدر نقول المتميزات في الفنون التشكيليه. بيكون معنا ايضا الاستاذه رؤى بنت عبد الله اللمكي، مشرفه مهارات موسيقيه. ورجعنا لكم مرة ثانية. أنا بصراحة اليوم يعني هو من يوم الخميس الماضي بادي أنا قاعد أسمع صوت الجرس مال الطابور الصباح. من كثر ما قاعد نتكلم اليوم عن مواضيع التربية والتعليم، بالفعل رجعت الأيام النشاطات المدرسية التي يطلق عليها حاليا المهارات الفردية. وقاعد قبل شوي كنت أتكلم عن أستاذ نجيب اللي كان الضيف قبل شوي معانا، قلت له بالفعل رجعتونا إلى الأنشطة الطلابية اللي كانت بالفعل إفرازاتها كثير طيبة، ولي زملاء وزميلات حاليا متميزات ودليل تميزهم موجودين معانا داخل الاستوديو في برنامجنا قهوة الصباح. رؤى شو اخبارك؟ شوف ترى على فكره رؤى من الطفوله كانت مميزه، حتى كانت في وزير الاطفال مع ماما رحمه الله يعطيها الصحه والعافيه اذا كانت تتابعنا، ونقدم لها تحيه صباحيه من خلال برنامجنا الاستاذه رحمه، واتمنى لها ان شاء الله دوام الصحه والعافيه. الله يعافيك. موفقه. الله يخليك. هذا نموذج من نقدر نقول النماذج اللي نقدر نقول نجحت في مهاراتها الفنيه وظهرت، والحين صارت معلمه ومشرفه على الجانب المهارات الموسيقيه. الاستاذه رؤى بنت عبد الله اللمكي، يا مرحبا فيك. يا مرحبا فيك. وهي اخت زميلتنا جهان اللمكي. تسلم. واخت الفنانه ايمان، الله يعطيكم الصحه والعافيه. الله يعافيك. واحنا قلنا مروه ما يصير تروح من عندنا كذا بدون ما نتكلم معها، يعني ما شاء الله عليها عملت لنا نماذج كثير حلوه، لوح فنيه تشكيليه بعد بنستعرضها ان شاء الله بعد شوي من خلال لقائنا. وهذا اللي نقدر نقول العمل المميز كذا وزهور حلوه لبرنامج قهوه الصباح. بس في شغله ابغى اقول لكم عنها، ترى على الفكره هذه اللي لونها برتقالي وفيها بقع سكريه، لا مو هذا الحلويات الثانيه هذه، ما عليك هذه ايوه مركزه. عارفين هذا ايش؟ هذا بقول لكم اياها بس بعدين سر، كل واحد يخمن الحين مشاهدينا. ارجع لك شوي رؤى ونتكلم كذا عن المهارات الموسيقيه. وقبل شوي كذا اتكلم عن الاستاذ سلطان والاستاذ نجيب. يمكن أن الجزء المهم بالنسبة لي الحين في لحظة الحوار هو عملية تنمية المهارات هذا عند الطالب. زي ما قلنا أن كل طالب وطالب عنده قدرات مختلفة وفي تفاوت، أنا مهتم لهذا الجانب أو مش مهتم له. أيضا حتى في المواد المدرسية كان فيزياء وعربية رياضيات تربية إسلامية، يمكن ميال لمادة على مادة. صحيح. كيف أنتم تحسون هذا؟ طبعا منهج المهارات الموسيقية يعني يتدرج للمرحلة العمرية من الصف الأول للرابع، الحلقة الأولى والخامس للعاشر، وبعدين التعليم ما بعد الأساسي. في المنهج راعوا النمو العقلي والبدني للطالب. يعني مثلا الآلات اللي هو يقدر يستخدمها وهو في الحلقة الأولى ما يقدر يستخدمها في الحلقة الثانية، وبالتالي أيضا في المرحلة ما بعد التعليم الأساسي. يعني مثلا نجي نقول مثلا في التعليم في الحلقة الأولى في آلات نسميها آلات الباند. هذه آلات الباند اللي هي المثلث، الكاستنيات، الجلاجل، هذه تناسب المرحلة العمرية. هي الكاستنيات هذه، وأيضا المثلث عندك في صنوج، هذه تناسب الإكسليفون للحين موجود. هذا مثلا بالنسبة لهذه المرحلة. أنا أتكلم عن الآلات. أيضا عندنا آلة الكاسر والرحماني اللي هي الطبول الشعبية، أيضا تكون يعني أحجامها صغيرة، يعني تناسب هذه المرحلة. نجي بعدين في الحلقة
الحلقة الثانية في استخدام الآلات الوترية. طبعا ما أن كل الصف بيدرس يعني العزف، لا هو يتعرف على الآلة، يتعرف على أجزائها. الطالب الموهوب طبعا راح يبين يعني من خلال مشاركته في الطابور، من خلال مشاركته في النشاط، المعلم يقدر يكتشف هذا الطالب الموهوب. فمثل ما قلت أنا في الحلقة السابقة أن هذه المادة يعني تفيد الجميع كمعرفة، سواء من ناحية التذوق وغيره. وبعدين الطالب الموهوب هو بنفسه أصلا راح يقبل على المادة، وفي المرحلة اللي بعدها بيختارها يعني. أنا يمكن طرحت سؤال أستاذ نجيب أستاذ سلطان بالنسبة للطلبة اللي ما عندهم اهتمام بهذه. أيوه. ولكن في العكس صحيح. إن في طلاب يعني أمنيته يكون مميز إن كان في المهارات الفنية أو يعني فنون تشكيلية أو رياضة ولا موسيقى. أيوه. ويقول أنا تعبيني قاعد مشارك معاهم في الموسيقى ما يعطوني إلا المثلث دوري دائما فيها. لا طبعا هذا يرجع لدور المعلم. طبعا المعلم له دور كبير إنه هو يعني يراعي هذا الطالب، يراعي الفروق الفردية من الطالب المتميز من الطالب اللي مش متميز. فأنا أقول إن هذه المادة تفيد الكل. يعني وأيضا تساعد، يعني في دراسات علمية تقول إن هذه المادة يعني تساعد على التحصيل العلمي. يعني هو ممكن إذا أيضا هو يعني مارس هذه المهارة تساعده. يعني أنتم عارفين الموسيقى ده الروح يعني، فهي يعني تساعد الطالب إنه هو ينمي عدة مهارات. أنت قلتي لي التميز، وإحنا بنحاول نستعرض جانب من التميز زي ما أنتم دائما متميزين في وزارة التربية والتعليم. هذه بعض النماذج الأعمال مروة، يمكن أنا استثمرت وجودها يعني يكون حواء وحواء يكونوا هم في الفقرة هذه اللي موجودة معنا. مروة هذا ألوان مائية ولا قلم؟ لا هذه ألوان خشبية. أيوة استخدمت فيها ألوان بدرجات مختلفة طبعا. وهذا بالقلم الرصاص. قلم الرصاص نعم. وأعيد فيها الظل والنور طبعا. حلو الظل والنور. لا دور المعلم في هالجانب عملت أكيد له دور طبعا، هو اللي وصلني لهالمرحلة. إيش اللي اكتشفتيه في نفسك غير الأشياء اللي أنت كنت تعرفينها في الرسم؟ اكتشفت إن مثلا الظل والنور والحاجات البعيدة اللي تكون بارزة والحاجات اللي تكون خلفية تكون طبعا حاجات صغيرة عشان يبرز القرب والبعد في الرسم. زين هذا أنت ميال للآية كلها بقلم الرصاص ولا الألوان؟ حتى في ألوان زيتية ألوان خشبية. بس أنت أكثر شيء تحبين؟ حتى قلم الرصاص أحب أكثر لأنه أسهل وما يحتاج لون وبسرعة، يعني قلم بس أمسك القلم وألون. إذا أنت كطالبة بعدتك مروة بس كطالبة هل تحسين إن لما تحولت المادة هذه إلى إن فيها درجات، أنا بكلم أستاذ بعد شوي عن الدرجات لأن هذا كثير موضوع مهم، إن لما تحولت صارت درجات قام يفرحش أنت كطالبة إنه بالفعل؟ أكيد حتى جبت في هذا المادة 100% والحمد لله، وساهم هذا بنسبتي. رفع في المستوى ممتاز. أيوة إن شاء الله. الله أنتم لو تدرون الحين اللي قاعد فريق المساعدين أستاذ نجيب أستاذ سلطان يقولوا لي عدل اللوحة زين قولي لي. أكيد حتى جبت في المادة هذه 100% والحمد لله، وهذا ساهم في رفع درجاتي بنسبة، بالذات أنا الحين صف ثاني 10 محتاجة للنسبة هذه. ممتاز. أنا بكمل بعدين لوحات. هذه نقطة كثير مهمة. أنت جبتي لي مربط الفرس، عرفتوا ليش الحين جبناها ضيفة معنا؟ الدرجات. نعم. نتكلم شوي على الدرجات. أنا عرفت مثلا نجيب إنها 100 درجة وتوزع على عدة تقييم المعلم. مشاريع. كذلك التحرير، وأتوقع في شيء رابع ناسي. هو طبعا يعني الآلية التقويم المستمرة عملية ربط يعني بين المعلم والطالب والبيت عشان ولي الأمر يعرف هذا الطالب وين وصل، وعشان المعلم أيضا يضع خطة إذا هذا الطالب يبي له معالجة. بالنسبة لمادة المهارات الموسيقية احنا عندنا المعلومات والمعارف اللي هي تعتبر الاختبارات القصيرة. نعم. وأيضا داخل معاها المشروع. مشروع طبعا اللي هو ممكن يكون بحث أو مجسم، أي شيء يتعلق بالمنهج. ممتاز. ونجي بعدين المهارات العملية. المهارات العملية يكون عندنا فرع الإنشاد اللي هي الغناء الجماعي والغناء الفردي. نجي لفرع السولفيج الغنائي والإيقاعي اللي هي قراءة النغمات الموسيقية القراءة الإيقاعية. وبند ثاني اللي هو العزف. وأخيرا الملاحظة. نلاحظ طبعا مدى تفاعل الطالب. بالنسبة للمعلومات والمعارف هي تكون 40 درجة مقسمة بين الاختبار والقصير 20
وللمشروع 20. وللمهارات العملية 60 درجة. نعم. الإنشاد 20 والعزف 20 والسولفيج 20. نعم. أنا بس بقاش تأكيدين على هذا الجانب إنه بالنسبة للطالب هذه الدرجات بالفعل بترفع من معدله أكيد طبعا الدراسي، لأن كثير من أولياء الأمور ممكن قاعد يشوفونها إنها ممكن تضيع الطالب أو تاخذ من وقته، ولكن هي بتكون داعم إنها ترتفع من نسبته وتخليه يدخل الجامعة، صح؟ أكيد. حتى استخدمت الحاجات اللي تعلمناها بالمدرسة مش بس بالرسم، إنها بالنحت وبالديكور. حتى مثل ما تشوف في صورة بيت تراثي إحنا طالبات الصف عملناه، حتى في صورة نافورة هم إحنا تعلمنا بالمدرسة وطبقناه بالبيت. طبعا أكدين على هذا الجانب بالنسبة لأولياء الأمور. بصراحة أنا أقول إن المادة يعني لها أهمية كبيرة، بما أن الوزارة أقرت هذا المنهج وأصبح من نشاط إلى مادة ووضعت معايير تقييم. وأيضا الآن بالنسبة لصفوف التعليم ما بعد الأساس اللي هي 11 وال12 هي أصبحت مادة اختيارية، وأيضا تدخل ب40% في نسبة الثانوية إذا اختارها الطالب يعني. أنا أتمنى أن يعني يكون في تشجيع من أولياء الأمور. لا بصراحة بعد، وخاصة الحين النتائج نازلة قبل فترة وفي بعضهم نتائجهم سلامتك، فبالفعل انه ممكن تكون هذه المهاره. اذا انا عندي موهبه كانت في الفن التشكيلي، في الجانب الرياضي، في الفنون الموسيقيه، انا ابذل جهدي يعني ترفع نسبتي يعني. وارجع اقول اذا هي يعني كانت ماده مثلا فيها يعني دسومه، اي ماده فيها مثلا شيء دسم، لكن الجديد في موادنا انه فيها مهاره، يعني هو راح ينمي مهاره، راح يمارس شيء معين. فالشيء العملي انا احس انه هو يقتل الجانب اذا كان في دسومه يعني. والله بصراحه الحوار معكم كثير ممتع، والله من جد انا سعيد كثير اليوم وخاصه من يوم الخميس. انا قلت لكم من يوم الخميس الماضي، لان من جد الحوار بسرعه قاعد يمشي، وانا عندي فقرتين الحين في برنامجنا. اشكرك كثير كثير كثير. وانا اشكركم. اذا في كلمه اخيره تحبين تقولينها قولي لي بسرعه. لا اشكركم ان اعطيتونا هذه الفرصه، وانا اتمنى ان شاء الله يعني من خلال هذه الحلقات قدرنا نوصل للمشاهد ان هذه المواد اصبحت يعني هذه المواد اصبحت من نشاط الى ماده. واتمنى ان ولي الامر يكون له دور في تنميه يعني موهبه ابنه يعني. ان شاء الله. ومروه انا اتمنى لك التوفيق والنجاح، وان شاء الله اهلك يفرحون فيكي، الوالد والوالده يستاهلون اذا كانوا يتابعوني من خلال البرنامج. بنيتكم ما شاء الله عليها شطوره، والله يعطيها الصحه والعافيه. هي روتني كذا بعض النماذج اللي مسويتها في البيت بصراحه. خلاص مهندسه ديكور يا جماعه، خلاص اذا واحد عنده شغله مشروع يبغى يزين البيت عندهم ما عليكم تتصلوا في مروه بنت عبد الباري الهوتي، الله يوفقك. اقول لكم بس بالنسبه علي عطني اياها عشان بس الناس لان عشان الفضول. هذا الله يسلمك اللي لونها برتقالي فيها لون بقع من اللون السكري، هذه بيضة نعامة تقول بفلس الحفاظة. نعامة شكرا شكرا عبد الله. تسلم. شكرا. متواصلين معكم مشاهدينا الكرام. فقرتنا القادمة إن شاء الله بتكون فقرة قانونية مع الإخوان في الادعاء العام بعد الفاصل نلتقي.